بنوتات، كيفكم؟ وش اخباركم؟ شو عليكم؟ حياكم الله بقناتي ديم. اليوم راح ابدا معكم سلسلة جديدة اللي هي سلسلة العائلة القصيمية yeah، let's go. يلا الحين طبعا زي ما انا سويت لكم بالمنتدى تعريف عن العائلة، تعريف عادي. طيب، فاللي جديد وما يعرف اساميهم يروح المنتدى ويشوف. اصلا انا بالحلقات راح اتكلم باساميهم و yeah، let's go. المنبه يرن. كم الساعة؟ الساعة 9، الساعة 9، يقول الساعة 9. فيصل، فيصل، وشو؟ قم قم، صلاة الظهر. طيب، شوية شوية بقوم. طيب أنا بروح دورة المياه وأجي، وبروح أقوم البنات وسارة وسعود وبجي. طيب، خليني أول شي بس أدخل الحمام وأتسبح. خليني أحط شامبو، أحط حق جسم. خلصت. خليني الحين بس أغسل وجهي، أمسح وجهي، أتوضأ، أصلي، أشف شعري، استر على شفاه. إي صح، أنا مصلية الفجر، ليش أصليها مرة ثانية؟ فيني أنا؟ طيب الحين آخذ فرشتي، لا لا هذه فرشتي، معجون، فرشة أسناني. قلعي. خلني أرجعها. يلا راح أغير ملابسي. إيش ألبس؟ بلبس شي زين دافي. خلاص بلبس بيجامة. لا لا لا، يا الله يا الله يا الله، كثر ملابسهم بعد. بس هذه ايش رايكم؟ خلاص هذه. يلا انا بروح اقومهم وبجي. طيب يلا شوي شوي. نعم. خليني انزل. لا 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 لا. صباح الخير مدام. صباح الخير. مدام انا اسوي فطور. ايوه. ايش اسوي؟ انا وفيصل، اسوي بيض مثلا، وبنات هذا اسوي لهم بانكيك، وسوسو سعودي، توست بر، حطي مربى فراولة لسارة، ومربى توت ثانية، مربى blueberry عشان سعودي. تمام. وحطي جنبه فواكه، حطي توت وفراولة. تمام. بس أنا خلصت تنظيف. okay، خلني أروح أقلب. بنات، هلا ماما، يلا قوموا. طيب. العنود، هلا ماما، هلا، يلا قومي. العنود، عنود، عنودي، هلا ماما، يلا قومي بشري. طبعا بنات، هذه بغير اسمها، أنا قلت جود بس هونت، بسميها يعني عندي اسمين، عندي جمانة وجوانا. ايش رايكم، جمانة ولا جوانا؟ اختاروا، يا جمانة يا جوانا. يلا يعني اليوم الحين هذه بناديها طول الوقت، ما راح اناديها باسم. يلا الله يعين. يلا قومي. طيب ماما، يلا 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 يلا، وين قاعدين؟ بنقعد شوي بنريح. لا لا لا، تنزلون تحت تفرشون اسنانكم، تغسلون وجهكم. صليتوا الفجر؟ اي صليت. لا طيب يلا. بعدين شو الحوسه اللي هنا؟ كنت امس اذاكر، ما شاء الله عليك. وانتي بعد كنتي تذاكرين؟ ايوه كنت اذاكر، ما عليك. لا والله، اي والله، اي والله، استغفر الله استغفر الله. هذا حتى انا اذا سالتك 5 ضرب 2 ما ادري، ما راح تسالي، ما راح تجاوبين. الا والله اني اعرف 10. استغفر الله. دقيقة اخلصوا تعالوا. طيب يلا انزلوا. ما زلتي؟ إيه، لا، لا، الحين انا ما زلت. بس خليني اقومهم. يلا قومي امثلي، يلا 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 يلا، قم قم قم، صح. تعال. طبعا في ناس بيستغربون ليش نحط عند كرز، بس انه هو يحب الكرز، عادي ترى. يلا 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 يلا، صحصحوا يلا، عشان اليوم يوم الجمعة. هي بنروح بجدة. اي بتروح بجدة. انا ولا تحدث في جدة ما تفتح. اي والله حتى انا. طب يلا اختاروا لكم ملابس عشان تروحوا بيت جدة، او تبغون الحين تلبسون لبس بعدين لما نجي نطلع تلبسون لبس ثاني. اي نلبس لما نطلع. طيب يلا وش تلبسون؟ ما ادري، بس ابي شيء دافي عشان الحين بروح 7 صح؟ اي. طيب انا ابي البس هذا. وخلاص حتى انا بلبس زيه عشان نصير طاقم. طيب الحين وش بتلبسون؟ ما في خلق سبح الحين، مرة برد. okay طيب ما عندكم طب اي ملابس دافية؟ الا انا عندي. انا بعد عندي. طب خلاص البسوا. طيب انا بلبس هذا، هذا دافي. دقيقة. وهذه قبعته، دقيقة طلع قبعته بنات. اشياء كثيرة. خلاص يلا خلاص انتي بتلبسين هذا، وانتي سعود ما ادري بلبس دافي بس ما ادري، يمكن البس هذا. خلاص بلبس هذا. طيب ليش ما تطقمت اختك؟ طب بس ما ادري وين حقي. اي ذكرت صح، في بغرفتي واحد مثل حقك، مثل حقها، راح اجيبه باجي. طيب ماما يلا يلا جبتها. طيب يلا الحين لازم تسبحون. يلا يلا حطيت لكم اغراضكم. يلا انا برتب سريركم وانتم روحوا انزلوا. طيب ماما خذوا فوطكم يلا انزلوا. طيب ماما انا ارتب سريرهم. يا الله خلاص هذا هنا، هذا هنا، لبسها هنا، هذا حق هنا. يلا ليش ما نزلتوا؟ كنا نستناك. طب يلا لا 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 لا، يلا ماما يلا. مدام هلا. اكل انتي هذا مع اطفال مع فيصل جاهز. okay تمام. يلا انا بروح افطر. طيب لا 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 لا، يا الله اخلصي. لا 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 نحن اخلصي. لا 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 اخلصي اخلصي افتحي. يا الله ذول قاعدين يتهاوشون، ايش فيكم؟ ماما احنا بنروح نلعب. طيب حطوا فوطكم هنا عشان ما تتوسخ. طيب يلا نلعب بسرعة، خلينا نتخبى. الدب الدب جاء، الدب جاء، الدب جاء، بسرعة بسرعة، الدب جاء، الدب جاء، شوف شوف شوف، تخبى تخبى تخبى. يا الله ايش فيكم تتهاوشون؟ ماما تقعد سنة في الحمام وخلصت. ابعدي. ما ادري افكر اسميها جوانا. يلا اخلصي بسرعة اطلعي. طيب ماما يلا دقيقة، بتزين شعري جسمي، احط من هذا حلو. خلصت. يلا نفرش اسناني. اي فرشتي، هذه فراشهم، هذه فرشتي. يلا خليني احط معجون. اخلصي. طيب يلا خلصت. دقيقة بس فرش اسناني هنا كذا. خلصت، خليني اغسلها. طب خليني اشرب هذا. بنات احس اني انا هنا مكانها غلط، ودي احطها هنا بس. يلا خلني ازين شعري. خلاص خلصت شعري. ويلا لا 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 لا، خليني اخذ اغراضي. لا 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 لا، استغفر الله، سنة تطلع. يلا يلا ادخلي خلاص، ويلا اخلصي عشان هم بيدخلون بعدك. طيب اصلا ماني متأخرة، مو زي حقت سنة. نستخدم هذا جل الجسم، بس خليني اغسل اول شي جسمي. يلا اخلصي. اوه مرة برد. طب يلا اطلعي. انا اروح اقوم فيصل. خلصت، نحط شامبو. ودي. أحس إني أنا ما تسبحت زين، إنه يلا بسرعة عشان حرام قاعدين يستنوني. خلصت، خليني أغسل وجهي. خليني أرجع بس أشرب. خلاص خلصت، خليني أدخله مرة ثانية. أحط فرشتي شعري بسرعة. يلا بروح قبل ما هذيك تقعد سنة بالحمام، تقعد سنة تغير ملابسها. ايش فيك؟ أول شيء ايش فيكم؟ كنا قاعدين نلعب عن قصة الدب اللي موجود بالغابة. طيب لا تدخلون دورة المياه شوي، بس بروح أقوم أبوكم بدري. أبشري. يلا فيصل، فيصل لسه ما قمت يا فيصل. فيصل الساعة 10، فيصل قم. طيب يلا قمت، يلا يلا بسرعة. طيب خليني أتسبح. استغفر الله بارد. أنا زين شعري. بعدين أروح لمهم أنزل لهم عشان هم مرة واحدة كذا أصلا هم قاعدين يستنوني، قاعدين يلعبون. خلصت فرشاتي. طيب هاي فرشاتي، فرشة أسناني. خلصت. ما أدري أنا أحس إني ماني مودية بصوت الأب مرة خايس. يلا خليني أحط مرطب شفايف. الله، أحط كريم عطر. بالضبط. يلا خليني أروح أنزل أجيب جوالي. يلا خليني أروح. إيش ألبس؟ إيش ألبس؟ ألبس ذا؟ لا لا لا، وين؟ أحس مرة لا. خلاص شكلي بلبس هذا. يلا خليني أنزل. ايوه شعري خليني مشطه. احط لي عطر عشان تطلع ريحتي حلوة. وين عطري؟ شكل واحد من البنات ماخذته. طيب ما علينا، إذا ذا آخذه. عبير هلا، شفتي عطري؟ لا مو هو بالكرتون. لا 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 ما لقيته. خلاص اجل واحدة من البنات كذا ماخذته. يلا اخلصي. طيب دقيقة. ألبس هذا. لا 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 ما أبي ألبس هذا، ما علينا. ألبس هذا لحاله، ما حق أصلا درجي. يا ويلك لبست شيء من لبسي. طيب ما عليك، ماني لابسة شيء من لبسي. خلاص بلبس هذا. الله، لا لا ماني لبسته. اخلصي. ممتاز جدا. يا ويلك لبستي شيء من لبسي. ما عليك خلاص، ترى يعني لبسك ما هو. أعيد وأكرر. يا ويلك. ما عليك ما عليك، اصبري انت اصبري. سنة تلبسين. لا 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 قاعدة أغير ملابسك شوي، أختار شيء وأغيره. طيب اخلصي. عادي تلبست أغراضك؟ لا أكيد. حسافة انت كنت تبين تلبسين هذا، بس خلاص شكل ما في أبدا أمل إن أنت تلبسينه وإني أنا بلبسه. لا لا خلاص خلاص البسي البسي وأنا بلبس هذاك. okay. نحط هذا هنا، هذا. افتح الباب. ست أغراضي، أكره أحد يلبس أغراضي، أكره أحد يلبس أغراضي. حلو؟ لا. okay. أصلا بروح أقول لماما أبي أحد من بجايمها، أصلا عادي ما يفرق عندي. ماما هلا، أبي بجامة من عندك. ليش ما عندك؟ ما عندي إلا واحدة. البقية وينهم طيب؟ ضاعوا. طيب إيش فيك تزعلين؟ لا ولا شيء. طب ولا أختي راضية تعطيني. يما ما في شيء حلو عليها، شوفي هذا مو لايق عليها أصلا. طيب تعالي أعطيك من عندي. يلا بعد عندك شيء؟ يلا تعالي خذي جوالي ابشري. تعالي شوي، عندي بجايم ما أدري، عندي بجامة هذه تبغينها؟ إيه إيش رأيك ألبس هذه؟ والله ما أدري. طب دقيقة تلبسي هذه. ها حلوة عليا؟ تجنن بس ما بيها. طب خلاص بلبس هذه. يلا يلا ننزل تحت. يلا. يلا روحوا اقعدوا بالصالة. ابشري. الله، اكل، نم نم نم، ماني جوعانة حتى انا والله. شوف شوف، خلينا نقعد، مرة جوعانة. حتى انا والله جوعانة. انا بروح، طيب اقعد هنا، شغل التلفزيون. نم نم نم. يلا يلا، اسفة تأخرت. طيب عادي. يلا يلا، ابدأ مين؟ عادي، اي شيء. طيب يلا، البسي، البس، يلا. خلي، طيني، احط هذه هنا واحط هذه هنا. يلا انت روح شوي، سبع اختك واجي. طيب، شامبو، جيب لي واحد. ابي فال. طيب، دو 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 دو، مو هذه يقول توت ولا ايش يقول؟ لا، هذه سفينة، ما تقول توت. التوت ايش؟ قطار، صح. يلا غسل شعرك، تعالي. Yay، يلا، تو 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 تو، تا تا، يلا قعدي، تا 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 تا. انت مظلم، انا الحين امسكك، انا وراك الحين، تا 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 تا. اوه اوه، ليش؟ انا ما سويت شيء. تا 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 تا. اوه، يلا الحين من جد نفرش اسناننا. مين الحلو اللي بتفرش اسنانها الحين؟ مين الحلو اللي بتفرش اسنانها الحين؟ انا. يلا، وينك يا حلوك؟ دقيقة، يلا احط لك، يلا. يلا اعطيني، يلا غسلي وجهك واجي. طيب ماما، هلا ماما، هلا، ابي العب بالمسبح، ابي اسبح، عادي؟ طيب خلاص، okay عادي، بس مو اليوم. ليش؟ بروح بيت جدة، هاي بكرة. طيب تمام. يلا، شعرك يحتاج تمشيط، وش تسوين؟ اروح ارقى فوق واستناك تمشطينه. طيب، هيه، يلا ماما، يلا يا حلوك. يا حلوك اللي طالع علي، انا ابي اكلك. لا ماما، ما يصير، ما يصير، ما يصير تاكليني. ليش؟ عشان بعدين الحياة ما راح تصير حلوة، عشان انا رماني موجود. يزينك انت. يا حلوك، يا حلو الشعارة. ايش تبي؟ تبي هذا؟ اي اي، ما تبي النمر؟ الا لا، بالنمر. طيب يلا، نحط لك النمر. توت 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 توت، هذا ما يقول توت. عادي عادي. تعال تعال، مدري مدري ماما، شوفي دواير، هذول اسمه دواير. وش لونه؟ White، صح. الازرق بالانجليزي ايش؟ Blue، صح. الفراولة بالانجليزي ايش؟ Strawberry، صح. ايش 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 ايش، ايش نقول، ايش نقول؟ طيب، ايش معنى الطفل بالانجليزي؟ Baby، صح. يلا، ايش معنى الاخضر بالانجليزي؟ Green. يلا ويا حلوة، كانوا بيفرش اسنانه. انا كبير، صح؟ اي، انت كبير. اوه حلوة يا بنات، من جد ترى انا ما امزح، من جد قاعد اتكلم، والله انه حلو. يعني شوفوا، توكا بوكا ما يعرفون يسوون شعر زي الناس. انا ابي شعر نفس شعر سعود، شوف شعر سعود cute كذا، ابي زي كذا. يعني الحين العائلة حرفيا كل الاطفال، سعود وسلطان وعبد العزيز كلهم نفس هذا الشعر. يلا، وش لون الاصفر؟ شلون فرشتك بالانجليزي؟ Yellow. وش بعد اشياء yellow؟ درج والمسدس وهذا حق الشعر وفرشتي وهذه، صح. يلا يلا يلا، مش يلا، yay، يلا، يا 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 لا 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 لا. Yay، يلا يلا، اعطوني هنا، يلا تعالوا. يلا، انا بلبس لبسي، وانا صرت مرة. أنا صرت حلوة. يلا تعالوا خلوني أزين شعركم أول، بعدين تلبسون الطاقية. طيب، يلا تعالي زين شعرك أول. خذ، okay. أوه، لا تلبس حق ابني، خربت ولد. طيب، تعالي زين هذا. سمولي ايه، سمولي ايه، العيال يبون سمولي، سمولي سمولي سمولي، لا في شوي حطولي حسين سويلي، انت شوي حطيلي. يلا، مين بتحط مرطب شفايفها؟ انا. اما انا صرت حلوة، انت حلوة من الاساس. إيه، شكرا. ممكن سعود؟ شكرا. عفوا ماما، احط اي عطر اللي تبغين، حطي شيء خفيف. طيب، لا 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 لا، يلا ها، هذا عطرين بحط، وانا بحط من عطري. صرت ريحتي حلوة ماما، انتي حلوة من الاساس من دون عطر وبعطر. ايش كلام ماما؟ يلا ننزل تحت، خلينا نفطر. عشان ايش نفطر؟ يلا اخذ جوالي. يلا يلا، تبون تاكلون الحين ولا لا؟ الا نبي ناكل، والله انا مرة جوعانة ماما. طيب، يلا يلا، انا بحب اللوح. مو خذي جوالك. يلا تعالوا، يلا انا بقعد هنا، انا بقعد هنا، انا هنا. صح، نسيت سارة. هل ماما أنا الحين سألت سعودي وسألتك عن إيش ماما؟ نيم نيم نيم، لذيذ مرة مرة، لذيذ مرة لذيذ. دقيقة، إيه هذا عن خليني أجيب لك سؤال بالإنجليزي وجاوبوني. okay تمام. أنت إيش قاعدة تاكلين؟ توست. طيب، وش قاعدة تاكلين مربى إيش؟ strawberry. إيش كذا طلع؟ نم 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 نم. وانت سعود ايش قاعد تاكل؟ توست. توست بإيه؟ مربى blueberry. ايش قاعد تشربون عصير؟ احنا قاعدين نشرب حليب فراولة، حليب توكليت. وش بعد قاعد يسوون؟ نم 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 نم. ايش لبسكم؟ ايش قاعدين ايش لابسين؟ ماس بار. يم يم، لذيذ ماما، لذيذ الاكل مرة. إيه مرة لذيذ. مو انت اللي طبخته صح؟ إيه، مو انا. ماما، لذيذ البانكيك. ايش معنى بانكيك بالانجليزي؟ بانكيك نفسه صح؟ ايوه. يلا انا بلوح نلعب انا سعود. يلا يلا تعالوا بنات ساعدوني. طيب، لا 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 لا، يلا خذوا عشان إذا جت الخادمة تلاقي شيء مرتب. يلا بنات، ماما احنا بنلعب سوني. طيب، ايش نلعب؟ ما ادري، ايش رايك؟ نلعب هاي؟ طيب يلا، عادي، ما عندي شيء. او نلعب هذه، هذه احلى. لا، هذه هذه او هذه، ما ادري كيف حلوات، ما اعرف. لا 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 لا، هذه هذه احلى. يلا يلا، يمين يمين، يسار يسار يسار، يمين يمين يسار. هذه اللعبة مرة تجنن. اي مرة مرة، في نفس بس على بالحقيقة نشتري كذا ونسوي زي كذا. اي مرة تجنن، ودي اشتري بس ما ندري وين نحطه. انا افكر نحطه هنا، بس هذه قاعدة بتروح، او نحطه هنا، والله ما ادري. ابدا، خلينا نروح نلعب هذول اللعب اللي هنا. يلا. هنا هنا، هذه هذه. عذني عذتني حيواني. ايش، خلينا نلعب مع بعض. يلا، لا بضغط هذه، وانا هذه، انا هذه، انا هذه. عضني. هاي، انا واحد وانا صفر. الساعة كم؟ قاعد يأذن. يلا يلا يلا، روح صل. الساعة 10:23. يلا روح صل. روح تجهز عشان الصلاة. طيب، الثوب مكوي؟ اي مكوي، راح البس البسه. طيب، بس احس بدري، احس بدري. خلاص خلاص، بقول له لا. متأكدة؟ بدري، متأخر مرة. لا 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 لا. البس ثوب، ايش البس؟ ثوب، هذا الثوب البسه. طبعا يا جماعة، اذا انا لبستهم هذول البدلة، اعتبروا اني انا لبستهم ثوب، انا يعني مو ملبستهم بدلة، بس عشان توكابوكا ما عندهم ثوب، فاعتبروا ان هذه بدلة. بس خليني اذا رجعت من هذا البسه. ننزل. انا جهزت، انا بروح. طيب تمام. اخيرا رجعت. طيب تمام. طب احنا بنروح بيت جدة، بتوصلنا؟ ايه بوصلكم، بس يلا استناكم، انا جاهز. اقعد هنا. يلا بنات. طيب ماما. يلا طيب، يلا بنات. طيب ماما. يلا طفي هذا بعد، جيبي جوالي. يلا تعالي. طيب يلا، اول شيء برقيكم فوق دور ثاني، كلكم تلبسون، بعدين انا اروح ارقى دوري. يلا يلا، انا بحط حقي هنا. يلا تعالوا ادخلوا معايا. ليش احنا محطوط كذا؟ اصلا ما في احد في الغرفة. يلا ايش بلبس؟ اخلصي. نلبس زي بعض؟ ما ادري، انا عادي ما عندي شيء. البس هذا، البس هذا. انا جهزت. اوكي، وانا ايش البس؟ بلبس هذا. يلا يلا، بس ناخذ اجهزتنا وننزل. يلا يلا تعالوا. وش كنتوا بتلبسون؟ كنا بنلبس هذا عشان نصير نفس بعض. طب يلا خذي عشان شعرك زين ما يحتاج. وين الثاني؟ ما مدري ماما. خلاص اروح غرفتكم. هذا رجعت البيت تلبسونه. ايش نلبسه؟ يلا. وش بتاخذون معكم؟ باخذ اغراضي اللي انا احبها، العابي مثلا. ايش اخذ؟ انا باخذ دبدوبي ومستر كاتشب. انا باخذ لولي و ايش اخذ؟ ايه باخذ لولي ولولو. طيب يلا يلا يلا، خذ جوالي. يلا استناكم. يلا انزلوا تحت او استنون اخواتكم، ما ادري. طق طق طق. هلا. يلا يلا يلا، خلصنا. خلاص خلصتوا؟ ايه خلصت. يلا شيء سكر لمبات، شيء هنا مسكر. خلاص يلا يلا، انا بروح ارقى فوق. لا. وين بستكم؟ اي صح، وين بستنا؟ اي صح، اكيد عند الخدامة اللي هي دايما تحب تلعب معها. اي صح. طيب ايش البس؟ ايش البس؟ ايش البس؟ ايش البس؟ البس هذا. واو وين يهبل. بس شكلي بلبس هذا. شنطتي تحت، ما يعرف يشيل يحطه هنا. بس يلا شيل مرطبي. ايش بعد؟ بس ما احتاج شيء. العطر. يلا يلا يلا، ياي. يلا دقيقة بس بنات. يلا يلا، ها يلا. وبس هنا وصلنا لنهاية المقطع، وأتمنى عجبكم المقطع والفيديو والمسلسل وكل شيء. وبس أتمنى إذا في أحد يبي ياخذ مني سواء اسم العائلة أو شخصيات، أساميهم، الفكرة حقت المقاطع اللي راح تنزل، أو البيت، أو أي غرفة حتى لو كانت غرفة يعني، أو الشخصيات، أو أسلوبهم، أو يعني تصرفاتهم، يعني كل شيء ماخذين مني. أتمنى تقولون إنه تصميمي وإنه الفكرة فكرتي. وبس باي. دقيقة. الحين بنروح بيت جدو. مع السلامة.